يا الله، خلينا اقوم اعمل للبنت اكل، اكيد هسه هي جوعانة. هي نايمة حرام، طول اليوم بتدرس. شو اعمل لها؟ اعمل لها دجاج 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 دجاج. مشتاق الحبيب، صار لي هواي ما شايفته. اليوم قالت لي شو بعد ما جاي. هاي شنو الهورنات؟ سيارة من هاي؟ سيارة من هاي؟ من هاي؟ من هاي؟ ولا هذا ولد شباب. هو بنت جيراننا طلعت له. ولك راحوا، خل الحقهم. وين راحوا؟ وين ماخذها هذا؟ وين رايح هذا بيها؟ وين رايحين هذول؟ وين ماخذها ورايح؟ وتقريبا الغاز خلصان، ما بعرف جرة الغاز خلصت، مو مشكلة، خلينا اروح اصحيها. خليها نروح ناكل برا انا وهي، نروح المطعم ناكل برا. مو جالسة هون، ممكن تكون بنتي، ممكن تكون بتلعب بالبايسكل. خلينا اروح اشوف برا وين. ممكن تكون عند الجيران، خلينا نروح. مرحبا مرحبا. مين على الباب؟ أنا خالتك أم أهلا توتة. خالتي. هلا أهلا وسهلا. وسهلا خالة، أهلا وسهلا. أقول لك، هي توتة يمكم؟ لا مو يمنا، لا. ما بتلعب مع خواتك هان؟ طب شوف هيك ولدي، اسأل الله يرضى عليك. والله خالة ما أعرف شلون أقول لك، بس بنتي كان شفتها طلعت ويا شاب قريب، أول مرة أشوفه هنا بالمنطقة. انت ما تخجل على حالك ولدي؟ كيف تحكي ان بنتي تطلع مع شاب؟ بنت مرباية والله واخلاقها عالية والله واخلاقها عالية، والله يا ليش تحكي هيك خالتي، عن البنت؟ والله يا خالتي شفتها طلعت مع شاب والله، وشفت اللي حقتها، شفت رايحين على القهوة. اي قهوة؟ تعال أوديك عليهم. طب بس دقيقة ولدي جاية، انا لازم اغسل عاري بايدي، اشوف هي وينها رايحة، وين راحت هي. لازم اغسل عاري بايدي، لازم اقتله لهذا، كيف يتجرأ انه هو يطلع على بنتي. وينك يا خالتي وينك؟ يلا. ناطرك. اجيت اجيت ابني اجيت. متأكد متأكد ابني ان هم هون؟ انت متأكد؟ مستحيل بنتي تعمل هيك، بنتي انا مربياها والله كتير منيح. هذا القارب اللي اجوا بيه خالة، هي هذا هو، بهذا القارب شفتهم اجوا. تعالي من هون بابا خالد، فوتي، موجودين هون. نطلع فوق فوق فوق، في مكان ثاني يجلسوا بيه العالم. طيب. أول مرة أعرف بهذا الكافيه ابني، كيف بنتي تعمل فيني لا هيك؟ هو دائما يجون عليه خالتي العالم. اسمع، مشغول عنك، واخيرا قدرت انه نلتقى ونقعد نحكي بامور كيف بدنا نكمل انا وياك. أيوة مشتاقتلك هواية، ما تتصور إيش قد فقدتك أني. بعرف انك مشتاق كثير، بس صار لي فترة انا كثير مشغول. انا طاي يا اسف. خالتي طاي، هي انا والله. جاي. شو عملت فيكي؟ شو قصرت فيكي أنا؟ شو قصرت بحقك أنا من شان تسوي فيني هيك؟ مين هاد يا بنتي؟ ليش؟ ماما والله لا كثير غلط، لا. نحن بنحب بعض يا خالتي، ولو كيف بتحبها؟ ولما أنت بتحبها ليش تاخدها وتطلع برا البيت؟ ليش ما بتجي تطلبها مني لو أنت بتحبها عن جد؟ ليش أنا تعمل فيني هيك؟ ليش أنا لازم أقتلك وارتاح؟ ليش هيك ترضى حدا يعمل هيك بخواتك؟ ليش؟ لا ماما. لا لا لا. بنتي، بنتي. يا أنا ما عاد بدي أكمل، خلاص أنا راح أموت، بدي أنتحر خلاص. بنتي، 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 خسرت بنتي. انت السبب، انت السبب، انت. أنا ليه؟